أقل من 24 ساعة فقط تفصلنا عن الانطلاقة الرسمية للمنتدى الوطني للشباب دورة العام 2021، بعد أن تم انعقاد الاجتماعات التشاورية الممهدة للمنتدى في ولايات البلاد 23. يعتكف هنا أعضاء اللجنة المنظمة من أجل وضع آخر اللمسات والتجهيزات التي يبدو أنها قد اكتملت بالفعل، حيث أجنحة المعرض قد نصبت والقاعة المجهزة لانطلاقة الحفل أعدت، والمنظمون يجتمعون تارة في المكتب وتارة أخرى يتبادلون أطراف الحديث في الأروقة، وهم يتصورون سيناريو الغد ونسبة نجاحه. ولطالما عرف الشباب بنشاطه وطاقته الكامنة التي سخرت هنا من قبل الشباب في اللجنة المنظمة. السال كلها تلاقي الناس كلها خلاص جاهزة، قاعدين في ريتو شقة الدرنية بس بشوفوا ما الديكور كل شيء، وحاسة الديليغاسيون كلها الأغلبية خلاص يوصلوا في جمينا. جاي نرجو الآخرين ورا البجو دول بس أكون ممكن قدر لي عشيرة كله بجو، الخمام كله ماشي جاهز، الاستاند كله نزل خلاص كله دقوم تك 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 ركبوه. جاي نرجو بجو اسبوزير بس يجيبوا خمام وبنستالي تك. قضي الأمر الذي فيه نستفتي الاستعدادات والتحضيرات للمنتدى الوطني للشباب، فجميع الأطراف المعنية قد وصلت، وحضر كل ما بالإمكان ليكون رسم الطريق لمستقبل الشباب أفضل مما كان. السادة والسيدات، معي داخل الاستوديو وزير الشباب والرياضة وتعزيز رياضة الأعمال السيد رضوان محمد دونغا كريستيان. السيد الوزير، السلام عليك. وعليك السلام عبد الرسول. سيد الوزير، فضل كلك زير يعني ساعات بس في شان المنتدى حقكم الفوروم ناسيونال ده يبدأ، تقدر تورينا شنو آخر الاستعدادات؟ هل أنتم جاهزين أم باكر الفوروم ده يبدأ ولا لسه؟ فضل شغل ما تسويتوا كله بيه. وشكرا. الفوروم أي شيء نظمنا بريباراتيف دول جاي سوي عديل ستاند دول ولا أي شيء بارتيسيبان دول كله من بروفنس كله سجوا في من 22 بروفنس دول لا وصلوا قاعدين جمعنا مكانهم حقهم كله قدناهم فوق خلاص. إكيبمان حقهم دول أي شيء اللي يدوروا كله بري، وهسا أنينا جاهزين لنرجو باكر يوم بريميجور أنا فكنا أنا فورم ده وأنا أنجاجي كده مدول أي شيء كي جاهز خلاص بري الفورم. تمام. السيد الوزير، طبعا أكيد الفوروم ده من زمان الناس قاعد يرجوه، وشغل مهم بالنسبة للشباب أجينا نشأت قاعد يرجوه، وهسه الحمد لله يعني بفضل جهود هنا الحكومة والوزارة حقك قدرتوا خلاص تجوا في درنا فيراج، يعني خلاص أنتوا كل شيء جهزتوه. تقدر تورينا شنو البرامج البروجرام هنا الفوروم ده في 3 أيام ده، شنو الشيء اللي ببقى في المنتدى الوطني للشباب؟ وفورم ده يدو اكتيفيتي ولا ملمه هنو شباب هنو بلد كومبلي، وشباب هسا تم قريب 70% و 70% من 100 هنو شعب هنو بلد ده يلموا شك أي سنة 3 يلموا ويهجوا في كلام اللي كسم دول ولا قراي خدمة ولا بوليتيك أي شيء الكس الشباب ده يونسوا فوقه، ويسوي ريكومانداسيون دول لي غوفرنان دول كله لكيف ياخذوا مع الشباب اللي الشباب يدوروا شنو، وكيف بوليتيك دول كي يساعدهم اللي هم الشباب كله اللي يدوروا ده يمشوا فوق قدام. دونك في برنامج أنا يوم 3 يوم ده شباب دول يلموا يونسوا شك بروفنس سواء بريفورا كده يصير كوميونيكاسيون كده الونسوا الحج شنو هناك ده يحجي لنا سكر الناس الحين كله، وابري يلموا يسوي كومبيلاسيون لناس يعرفوا ريكومانداسيون كومبلي عن الشباب ده شنو. واخر شيء ثاني ده يونسوا في الشارت ناسيونال انا جينيس ده شنو، اوبسيرفاتور ده لا جينيس ده شنو، انستيتيون دول اللي يدوروا ده شنو في البلد ده هم يدوروا كيف بلد ده يمشوا، وهم كله يافيرمي انجاجمنت حقهم في لي ود ترانزيسيون عديد ده كيف شباب دول يقدروا يكونسلتيهم. دونك ده بس بروجرام انا 3 يوم ده، وبروجرام اخر دول لا شباب يونس للناس الشياب من اني 80 70 دول شافوا كيف ديكتاتور ولا غير دول غير سيفيل دول لا يونسوا كيف
هم ترافيرسي بيريود ده هم القاعدين في بيريود انا ترانزيشن دول اكارين دول يهجوا لهم كيف هم شباب دول زمانهم سوا وهم كل توا اللي يعلموا كيف ودوا ترانزيشن بعد. تمام. السيد رطوان محمد كريستيان، طبعا قبل ما فرومكو يبدا باكر ده سووتو بريفروم يعني منتديات تمهيديه في 23 اسمه شنو بروفنس انا ريجون هنا تشاد، شنو التوصيات الريكومنداسيون التوصيات المرغوبه في الشغل اللي بيجي في بروفنس بنتروا 23 ولايه هنا تشاد. innovation nationale da fi preforada o première édition da nas wonno su directement bas fin jamena wa hanina shirna kadar kinnas wonno su fin jamena bas da ma yabga recommandation kullu ma yamru to preforada fi province da lias mo kalama non nasano province dol kullu umma shunu idoru wa province dol besoin hagum dol kullu shi al gadin fi province al nord peut-être mo besoin de me concentrer katir fi éducation fi infrastructure wala fi accès à nos alme wana sano côté sud kullu ali douru peut-être infrastructure ziada ali douru peut-être idée dol akar dol fi wala est ouest kullu fi centre da besoin dol wala ali douru dol chic donc ay wayda recommandation ga jofuga umma yeju ومباكر ننتم هم بس بوجم يحجوا هنينا داني دورو في إديوكاسيون ولا في جراد ندورو نفر مشلتا في علم داني دورو مشلتا وتكنولوجيا هنينا كله نقدر نبروبوزي كله هم يبروبوزي donc مباكر هم يبريزنتي لنا ترافوا قمنا بار بروفنس mais أي واي شغل كنا في كله في تشادين دول ولا شباب دول يدورو ده يدور عافية أنا بلد ده صحيح عافية أنا بلد ده أي شاب كله يدورا عافية يبقى في بلد ده اللي هو يمشي إيكول ولا يمشي سي كليماغا ولا يلقى يمشي سي يساوي كله donc principalement ده في sécurité ولا عافية أنا بلد ده كلهم كده engagé فوق donc ده بس يا recommandation principale دول المرغو في برفورات. نعم. السيد الوزير أيضا أنت طبعا الفوروم اللي بيجي يعني سنة 2018 يعني 2018 ده ما هنا هسه 2021 ده 2021 ده اكيد يكون في شويه كده فرق يعني لان هسه الإيتاء الدوله ماشيه في الديالوج يعني الحوار الوطني، فهل ده كله دخلتوه في اجنداكم ولا في الفوروم؟ انا ده بس هسه بلد قاعد في بيريود انا ترانزيشن وفي ترانزيشن ده الجاي جوفرني رئيس الجمهوريه كل ما يدور يعرف شباب هقدروا يدوروا كيف يدوروا ل ترانزيشن ده يمشوا كيف اكشن دول اللي يشيل كل شباب دول كله كي بلد ده ياخد وايد ده بريوكيباسيون انا غوفرنادول و هنينا دورنا نسو فورم دول ما بريفورا دول هسه بيشن لي ريكومانداسيون هقدروا يمروا قبال من ديالوج ناسيونال انكلوزيف ده وفي ديالوج ناسيونال انكلوزيف شباب دول عندهم هيجي وايد عندهم ريكومانداسيون دول الكونكريت ما ايوا بتيجي حج على الفوق ولا كي ده هم يجوا بريكومانداسيون دول ريكومانداسيون فريمون ياتو هم اناليزي كونترول شافوا يكون ما يكون كيف ني بروبوزي كيف نحجوا في فورم ده كل سيناريو دول هم يسو وفي ديالوج ده يمشوا ده شباب دول عندهم بريسيجن في ريكومانداسيون اكم دول دونك ده شينا ان كونت ديالوج ناسيونال انكلوزيف وده بس دورنا نيزو هسه لاي بريكوباسيون نحجوا قبل كل ديالوج ده يوصل كله. تمام. السيد الوزير يعني خلال 3 يوم ده هل قوامكم ده كله كي تقدر تسووا في 3 جور ده يعني 3 ايام ده كافي في شان قوام ده كله كي تقدروا ديسكتي فوق وتلقوا ريزلتا وكثير كله سووا في بريفورا ده بس باز واسد الشكل ملما لي كنتو ريكومانداسيون الاشابو دول كنتو مسوا لي يشلو سي ريكومانداسيون برينسيبال دونك ده بس اي شيء نقدر نسو وكل شيء جايز ل اكتيفيتي كله نتنير. تمام. سيد الوزير رطوان محمد كريستيان، طبعا احنا نشكروك عشان انت جيت بك تضيف على النشره. كان عندك مساج ورساله للشباب او للشركاء الناس اللي هم جاي يقفوا معكم في التنظيم عن المنتدى الوطني للشباب عن 2021؟
قبل أول شيء ندور نشكر لرئيس الجمهورية مارشال جنرال محمد إدريس ديبي إنو بريزيدنت de la République لي كتلنا موين لنسو فورم ده bala moyen de manak dorono so hu kata moyen ou orientation agado le premier ministre le hukul orientation galantana le jusqu'à l'homme nak dorono mashufaga ya tudullah wandur nashkura ay comité d'organisation min sharin yakhadumu le forum da yakun umma al mashufi profora al gabulu délégation dol kullu al engagé fi profora dol kullu ndur nashkuru wandur nashkura partenaire agina dol kullu michi UNFPA PNUD Union africaine, Suède, projet là, au pré-médiation à l'AMO, au Doro, les activités à Guinée. Donc, nous sommes les Shabab, nous sommes balade de White, Tchad, voilà Tchad, on a échange mafi, en bas que nous l'homme, nous avons suffi al chez nous Doro fi baladna, ou à Namurgo, les recommandations de la Adil, fi climat serein. وإن شاء الله فورم يكون عادل. شكرا سيد الوزير رطوان محمد كريستيان وزير الشباب والرياضة وتعزيز ريادة الأعمال.